البالون ما ترميش ticket هذاك يعطوك ستاد هذاك ما تعاود تيبيري به تدخل به ستاد في بليده ان شاء الله. يعطيهم الصحة ان شاء الله. بارك الله ان شاء الله ديما la coupe du monde يعملوا لنا كيما نقولوا ça fait plaisir داروا حاجة كيما هذه، حاجة مليحة. normalement كي كنتو ديروا لنا مخطط يديروا لنا واحد التصريه كي داروا لنا الحمد لله تمام قريب بركة. والله حاجة مليحة يعني، والله غير نحاو علينا مشكل كبير يعني. ان شاء الله نديروا résultat اليوم باه تكون يعني عندها صدى مليحة اللي تاع يمدوا les billets. décision والله غير ما شاء الله، وانا كمناصر عجبتني. ماذا بينا حاجة تشرفوا، وان شاء الله ما نزيدوش نغلبوا في تشاكر كيما نغلبوا لهنا وسوفرينا لهنا. وحنا رانا الله يديروا لنا باب ندخلوا طول. وحنا رانا ديما مع l'équipe nationale، رحنا تفرجنا كيما انا مصر تفرجتها كيما راهي la coupe كيما راهي من اللي بدات وخلصت بدراهمي، ومن بعد نروح للتشاكر انا نعاني نلقى روحي من 7 تاع الصباح وانا نستنى. واش رايك في هاد la décision تاع اللي داروها؟ حاجة مليحة هذه، حاجة مليحة وهذه حاجة تشرف ويعطيه الصحة على.